يا حلو منين الله جابك، خزن جرح قلبي من عذابك. من نظافة النظافة. قواك الله ابو حيدر. الله يساعدك عم حسوني. ابو حيدر، ايش قد تغسل باليوم؟ ثلاث مرات باليوم تغسل السيارة؟ عمي، انا امشي عندي النظافة، شوف السيارة كون اخليها تطلع اصفى من وجهي. يابا، مو عندك جراج؟ ليش ما تغسل بالجراج مالك؟ بعد شو اسوي؟ على المستعجل. المستعجل ها. والجار مالك هسه مثل واحد يريد يعبر، منين يعبر؟ دا تاسف جاع ماي صبح وعصر وليل. هو ماي هسه يشفط ويروح. شوف الماي شلون، حسبالك نهر دجله والفرات صاير. الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. باسم بيت علي جواد، مو؟ ان شاء الله، اي. هاي الوصل مال ماي. عمي، ما تقرا؟ يعني عمك ما يعرف يقرا، بس تقرا يعني. خدمتك عمو، خدمتك عمو. عليك 5 ملايين. 5 ملايين مال ماي؟ اي، 5 ملايين. شنو عمي، عندي مزرعة؟ انا بخدمتك، بس هذا الوصل يعني مال الحكومه، ما بي غلط. عمي، خاف متوهم. لا، هذا علي جواد، مو علي جواد؟ اي. اي، هذا علي جواد. عمي، ايش عندي انت سنة قطرة ماي ما عندي. عمو عبد الله ما 5 ملايين مال ماي؟ اي والله. شنو عندي، بستان، مزرعة؟ تحب تدفع هسه؟ لا عمي، انا جنب بيتي يا عمي، خلينا نروح راجع للدار. هذا شوف، خاف متوهمين. مشكور عمي، مشكور مشكور.